اللهم صل وسلم وبارك عليك يا حبيبي يا رسول الله، ارزقني احسن متابعين في الدنيا. عاملين ايه النهارده بقى معانا؟ ديت فشه ماشي، هنعملها النهارده كده بطريقه سهله وبسيطه، وبصوا في ثواني كده هتتعمل. والنهارده هنعمل اكتر من صنف كده، خليكم معانا. هنعمل اكل النهارده حلو. معانا كده الحله على النار اهيت، ومعايا دلوقتي كده الفشه. بنزل كده في الحله اهي. طبعا كل اللي متابعيني عارفين ان انا بحب اشوح اللحوم بتاعتي، مش بحب ان انا انزلها في ميه والكلام دوت، لا، بشوحها كده وبسيبها مع نفسها تبك ميتها وتشربها، وتبكها وتشربها، وبعدين استلمها ناشفه خالص. نحط عليها ايه؟ التوابل بتاعتنا اللي احنا بنحبها، او اللي احنا ايه متعودين نشتغل بيها. كده طبعا بقى ايه، نحط لها بقى التوابل بتاعتنا الجميله دي. معايا ايه دلوقتي؟ نقلبها بس تقليبه كده، نقلبها كده. معاكي ايه بقى؟ معايا طماطم وفلفل وبصل وتوم وفلفل اسمر ولوري وحبهان كده. بنزل عليها وبسيبها بقى مع التتبيله الجميله بتاعتها دي بقى تعيش حياتها كده. وبنساها خالص، مش بنساها، سيبها تولع يعني، لا، راحه وجايه عليها، راحه وجايه عليها كده لغايه ما تاخد السوا، وبعدين نشوف هنعمل فيها ايه تاني. شايفين كده؟ بسم الله ما شاء الله، هي كده استوت اهي. تعالوا بقى نشوف هنعمل فيها ايه تاني. معايا هنا معلقه زبده اهي، حطيناهم كده. معايا طاسه تانيه على النار، نزلنا كده بالبطاطس. الزبده ساحت اهي، الدنيا معايا سخن خالص. بروح نازله بقى الفشه الجميله بتاعتنا دي كده ايه، ونحمرها بقى في الزبده ديت. طبعا كده يا جماعه، شفتوا بقى الاكل بتاعنا لذيذ ولطيف ودمه خفيف كده. عملنا طبعا رز بشعريه، وادي الفشه بتاعتنا شايفين عامله ازاي، جميله جميله جميله. اللي ما بيحبش الفشه دي صدقوني خسران، راجعوا نفسكم. ومعانا هنا بطاطس محمره، وعملنا برضو طبق شطيطه كده برضو بالفشه، ودي المخلل بتاعنا وسلطه الطماطم، وعملنا ايه عصاير. وايه رايكم في الفيديو بتاعنا النهارده؟ بالله عليكم مش تنسوا اللايك وسبسكرايب، وانزلوا فعلوا الجرس عشان يوصل لكم كل جديد وجديد. ويا رب اكون بقدر اقدم لكم الجديد والمفيد. وانا النهارده بقول لكم بالهنا والشفا على قلبكم.